سلمان حبك لله هذا أول شيء ما شاء الله تبارك الله ما حبك اللي يحبك الله يطول في عمرك لكن بيزيد أسألك بالله علمهم عن متى داقن عليك أقول كبيك أنت بيارب على الخير علم أنا أبحث أكثر من شهر لكن والله يا جماعة الخير أول ما قالوا جاء أش موشتة أش أنا والله شرحت تبعي هذا هو الملبس الزاهي زاهي الجوخ باسم الشرف منسوخ لأهل المقامات والجاهي منصور منصور يا المطنون مده على المرجل أهلاهي زان الشتاء زال لبس الجوخ فخامة الملبس الراهي يا الحبيب أنا أتمنى لك أطيب الأوقات وأسعدها وزعلتك وغيرت حالك كلمة بماني بقاصدها والدفل الطيب من فالك والعرب تعرف مقاصدها ويا من أعمامك هم أخوالك يا متى كبدي بتم مش هلا الاسباني يا هلا ابو يزيد انت هو بيار مش اتكلم عنك شو اقول والله وش اقول علم اللي يجي منك طيب لو انه مذم ولا ضحك ولا سوالف ولا الله يطول ولا ابداع ولا بعدكم والله حمد. والله اعمال خير انا ابو يار ترى عندي سوالف مثل سوالف ابو يار عن سوريا وعن عن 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 لا بس ما نطلعها للناس انا عمرك الساعات والله عمرك الساعات اي والله ابو يزيد ابو يار الله انعم واكرم اي والله نعم الرجل اي والله احسب انك طويل ابو يار سجال يا ضومي ما شاء الله تبارك لا ابو يار طويل بالعلم الطيب يا حبيبي ما جاء جنبي غادي قزم رد على الرجال ما نرد هلا كفايه ابو يار لمحت لمحه لمحه حقت الابراج والله تشرفنا فيك يا ابو طارق مثل ما والله وعيني اللي من الاحزان ما جبت وروحي اللي من ابو نمر يا حبيبي هلا وغلا الله يطول عمرك يا والله والله غاليني شهد الله الله يطول روحكم الجميله اللي دائما ما تجذب الناس والله يدل على نقاء في القلب عظيم جدا الله يسعدك اي والله بعض من ما عندك الله يطول عمرك يوم شفناكم يشهد الله انه فرح الله مع انه ما شفناكم قبل هالمره الا بهالمكان هذا الله يجمعنا وياكم على خير امين في الدنيا وفي الاخره يا رب الله يطول الله يسعدكم ابرك ساعه والله يطول عمرك الله حيو يا هلا هلا ابو غالي هلا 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 بالغالي ابو يار يا هلا يا هلا يا حبيبي يا حبيبي الله يعافيك الله يعافيك يا هلا والله انا سعيد يا عين ابوي اي والله يا عين ابوي الله يعافيك وقلب الطاهر الله يسعد ايامك الله يسعد ايامك اي والله عزيزي وغالي والله نعم الرجل الله يعافيك اي والله وقلب طاهر يا بعد روحي اقسم بالله يعافيك مثل ما انت يا بعد روحي الشاشه يا عين ابوي وافي الله يرحم والديك